ايه هلالا تاكل الكرعين بلا بصله بلا تماره وتيجيو بنان. اجي تبعينا المقادير. غادي ناخذ الكرعين ديال البقري ولا الغنمي، غنغسلو مزيان. واحد 3 فصوص ديال الثومه غنزيدوهم. غادي نديرو واحد ضمة ديال الزعفران، معلقه صغيرة ديال السكنجبير، راس معلقه ديال السودانية، راس معلقه ديال القرفه ولا قرفه عواد، واحد معلقه صغيرة ديال الكمون، معلقه صغيرة ديال القزبر يابس، معلقه صغيرة ديال التحميره. وغادي نزيد عليهم شوية ديال الملحة على حسب الذوق، واحد معلقه صغيرة ديال السمن، ومعلقة كبيرة ديال الزيت البلدية. وغادي نرويهم مزيان وغادي نسد عليهم. انا سديت عليهم واحد نص ساعة صافي. من بعد ما طابوا ليا غادي نزيد عليهم الحمص، وغادي نزيد عليهم واحد معلقه ديال المطيشه ديال الحك، ونسد عليهم تقريبا واحد ربع ساعة، لحقاش الحمص بالزربه تيطيب عندنا حنا هنايا. صافي في الاخير غادي نزيد الزبيب، وغادي نزيد واحد المعلقة كبيرة ديال العسل، وغنسد عليهم مع واحد 10 دقائق غير تيتعسل ليا هذاك الزبيب ويتعسل ليا هذاك الكرعين. صافي وغادي نطفي عليهم، وها الكرعين ديالنا تيجيو معسلين والله الا غير انا ويونس لكن لينا داك الطبسيل ما شاء الله جاو معسلين وبنان. عرفتي غديروهم ما تندموش.